سيادنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نصايبو واحد الكوسانات ترميم طافي على كوسانات مرسيدس. كان صايبها بهذا اللون هذا، غير لها الملامح، دار لها شوية ديال الحمر، ولكن من بعد مبقاش عجبو هذا الحمر هذا، غادي نعاودوه بالكحل. طلب منا باش نعاودوه بالكحل. نتوما شفتو السيارة هي هادي، الداخل ديالها، البيبان تا هما غادي تعاودو. هادو الكوسانات لي سياج، الكوسانات الأماميين. أو هادو الكوسانات الأخرين اللورانيين. أنا دابا قطعنا ليهم الجلد وغادي نطراسيو زيكزاك باش نديرو ليه لاموس ديالو، نخيطو. هنا كنطراسيو بواحد ستيلو بيض، راه هو موجود هاد ستيلو، كيتباع عند الناس اللي كيبيعو الأثاث ديال الجلد، اللي كيبيعو الحوايج ديال الجلد، كيبيعو السلسلة، كيبيعو سميتو، كيبيعو هادشي. انت شفتهم مطراف كاع طراسيناهم زيكزاك. من بعد غادي ندوزو باش نديرو ليهم لاموس 33 باش الباندات ديالو كيجيو قاصحين وكيجيو باينين. لاموس 33 هي هادي. ومن بعد كنديرو من اللي تنديرو لاموس تنديرو ليها لاطوال من التحت، كنقطعوها وهذا نديرو ليها لاطوال. لاموس الجلد ولاموس لاموس ديال 10 الميليم لي سنتي. واخا كتورك عليها كتريسيها كترجع كتبقى هي شتيها، كتبقى مرك عليها شويه، وملي تطلق التوريكه تترجع كما هي شتيها، يعني ما كتموتش بسهوله. لاموس 33. لاموس 33. من بعد كنقطعو وكنطراسيو هذا، كنديرو واحد كنسميو الفيزلين لاطوال، واحد الثوب رقيق كما كان كنديرو من التحت، باش ملي تخيط هذا كيبقى شاد الباندات باش يجيو مزيانين. غير بقاو معنا، واخا يكون الفيديو طويل شي شويه، اللي بغى يتبع يصبر معنا. ها هو شفتوه لاموس ديال سنتيم، وهاد المليفه من التحت والجلد من الفوق. ومن بعد كندوزو للخياطه، كنكون نثبتوه معاه ونخيطو الطراساج اللي درنا بالستيلو. احنا كملناها خيطناها. شوفوا معنا المنظر ديالها كيفاش ولات دابا شتيها. وسمحوا لينا ما بيناش الوقيته ديال الخياطه كيفاش كيتخيط، راه باين، غير الوقت ما كيكونش، الكليان زربان على السياره ديالو والوقت ما كيسمحش لينا. ها هي رجعت كانها تغيرت الملامحها، رجعت من داك الشيء رفيع. داك الحمار بحال الا ما عطاهاش المنظر مزيان. على كل حال مولاها ما عجباتوش، واخا صايبها بالحمار عاود رجع يغير ليها الملامح ديالها. وما تنسوش الاخوان اللي عجبوا الفيديو يشارك معنا في القناة ويابوني معنا ويدير لنا لايك الفيديو ويدعمنا باش نعطيو اكثر من هادشي ان شاء الله. اللي كيهتم بالمواضيع ديالنا او اللي كيهمو هاد الموضوع هذا، هي رجعت بحال اللي يدور يجي. كلشي رجع كما هو.
جوج خياطات، لي كوتور في البوانيات في الكودوارات، كلشي رجع هو. وسيادنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى لكم صحة جيدة إن شاء الله.